السلام عليكم الحبايب ديالي، كي بقيتو لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم الفيديو ديالي في احسن الظروف ان شاء الله يا ربي. اليوم نشارك معكم واحد الفقاص كيجي خطير ومقرمش ومقرمل، كيجي خطير في المذاق. كنتمنى تجربوه وتبعوا معايا المقادير وكيفيه التحضير. هنايا كنديرو شويه ديال الملحه ضروري باش ما نساوهاش، وكندير 4 ديال البيضات. الا كان الحجم ديالهم صغير ديروا 5، الا كانوا كبارين ديروا 4 بركه. هنايا عندي زلافه ديال سنيده، اتعبروا بالزلافه او لا تعبروا بالكاس ديال العنبه. الا كنتو تعبروا بكاس العنبه ديروا 2 كيسان ديال سنيده و2 كيسان ديال الزيت. الا كنتو تعبروا بالزلافه، زلافه ما تكونش كبيره بزاف، تكون صغيره، ديروا زلافه سنيده وزلافه الزيت. هنا كما كتشوفوا نطربوا شويه بحال هكا. الا بغيتو طربوه بيديكم طربوه، انا درت هاد الطرب اليدوي بحال هكا باش كيسهل عليا شويه الخدمه. انا ما كدوب لكم داك سنيده ديالكم. انا زدت واحد 2 معالق ديال الماء زهر. وهنايا درت خوتي 2 كيسان ديال اللوز، 2 كيسان ديال اللوز كرطتو بحال هكا وضفتو، ودرت 3 المعالق ديال النافع. انا الصراحه ما درت الجنجلان، قلت صافي اكتفيت باللوز صافي، كيعجبني الفقاص يكون فيه اللوز والنافع عفوا. الجنجلان ما عنديش معاه في الفقاص. اللي كيعجبو يضيف داك الكاس او نص كاس، المهم على حسب كل واحد. هنايا درت كيلو، هاد الكميه هادي هزات لي كيلو قل كاس ديال العنبه ديال الطحين. هذا كيلو ديال الطحين قل كاس. نتوما على حساب البيض، على الحجم، على حساب الحجم د البيض ديالكم كل واحد وكيفاش. هنايا درت خماره ونص، خماره ديال 8 غرام ونص صافي. صراحه خفت لي يمشي يتشقق لي بزاف ويتفكع عليه، قلت صافي بركه عليه خماره ونص بركه عليه. وانايا بديت كنخلطو كما كتشوفوا، كندخل مع داك العناصر هكا الطحين. الطحين يكون نوعيه جيده. وهنا كنبدا كنضيف الطحين شويه بشويه باش ما يقصحليش، ما نعرف على حساب الطحين ديالكم واش كيشرب اولا ما كيشربش. هنايا درت شكلت العجينه هاد الشكل هكا طولي، وبديت كنقطعها بالموس. قطعتها على 4 ديال القطع، وبديت هكا كنشكلها بحال هكا طويله. انا الصراحه ما كيعجبنيش الفقاس يجي كبير بزاف، كيعجبني يجي صغير شويه. الا كنتوما عزيز عليكم يجي كبير ديروا قطعوه على 3 القطع. انا درت 4 باش يجيني هكا الفقاس موين، ماشي كبير وماشي صغير. المهم كنستمر بهاد الطريقه هذه حتى كنكمل الكميه كامله بالطليق. وما تنساونيش اخوتي من اللايكات ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو كتبوا لي في الكومونتيرات، وإلا عجبكم الفيديو شاركوا مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا لكم بزاف. هنايا درت واحد الصفر ديال البيضه مع شويه ديال نيسكافي، واحد المعلقه صغيره ديال نيسكافي، وبديت كندهنو من الفوق. ضروري دهنوه بالصفر ديال البيض ونيسكافي باش كتحيد لكم الزفوره، وكتزيد حتى اللون شويه هكا كتحمر الفقاس من الفوق. المهم انا دهنته المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه كنت باش يجيني محمر مزيان بحال هكا. كدهنوه مزيان وكتشكلوه بواحد الفرشيطه، ومن بعد كتدخلوه الفران يكون سخون. ومن تدخلوه كتكون الفران ناقصه كتنقصوا لها. قلت لكم اخوتي كتنقصوا الفران وكتطلعوه من الفوق، والعافيه كتكون من تحت منه. ومن الافضل تبعدوا على العافيه بزاف باش الفقاس ديالكم ما يتفكعش بزاف. بعدوا على العافيه، ديروه في داك الطبقه الفوقانيه كاع، وخليو العافيه مهيله. كتخليوه واحد 40 دقيقه اولا 45 دقيقه، وكتطلعوا عليه. ملي كتشوفوه بدا يتحمر هكا من الجنيبات صافي كتهبطوه من التحت على العافيه تكون فوق منه، وكتخليوه يتحمر واحد شويه. ما كياخدش الوقت بزاف من كتهبطوه من التحت.
هي كيتحمر وصافي خرجوه. وهنايا خوتي راه من خرجته، هذا هو الشكل ديالو النهائي. جا رائع وجا خطير صراحه وجا زوين كما كتشوفوا. راه ضروري كيتضاعف الحجم ديالو. وهنا راه غطيته بواحد المنديل، درت له واحد الميكا، درت له واحد المنديل فازك والميكا وبيتو ليله كامله. صراحه انا كان عندي الوقت، نتوما الا ما كانش عندكم الوقت غطيوه غير واحد 2 ديال الساعات اولا 3 الساعات وصافي. وبداو تقطعوه. هنايا كما كتشوفوا بديت نقطعو، راه كيتقطع بكل سهوله. كيتقطع مقاد وبكل سهوله وكيجي خطير ورائع. هنايا من بعد ملي كنقطعو كنستفو عاوتاني في اللاطه ديالنا ديال الفران وكندخلوه على العافيه تكون مجهده وباش كيتحمر، وكتقلبوه عاوتاني على الجهه الاخرى. كيتحمر لكم بجوج الجهات وكتقدموه بالصحه والراحه. انا خوتي كنت استفدت اللاطه ديالي ودخلتها للفران تكون سخونه مزيان، تحمر لكم من الفوق وليو قلبوا. هذا الشكل ديالو النهائي كيجي خطير وزوين ومكرمل وما تخليوهش تتحرق لكم. المهم حطيوه باش يلا ياخذ داك اللون الذهبي وبارك عليه. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي اليوم، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.